عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنعرفوا بأن أي مستقيم د في المستوى هو معرف بمعادلة ديكارتية على الشكل التالي: دونك AX زائد BY زائد C تساوي صفر، حيث الزوج AB يخالف صفر صفر. يعني A ميمكنش تكون A و B، A تساوي صفر و B تساوي صفر. إذن مستقيم في المستوى معرف بمعادلة ديكارتية على الشكل التالي: AX زائد BY زائد C تساوي صفر، وموجه بالمتجهة U وفصولها هو ناقص B، هاد B هادي، وأرتبها هو A. دونك المتجهة U هي المتجهة الموجهة للمستقيم ذو المعادلة الديكارتية AX زائد BY زائد C تساوي صفر. إذا كتطبيق نحاول نحددوا معادلة ديكارتية ديال المستقيم D الموجه بالمتجهة U3 2 ويمر من نقطة A3 5. إذا كنعرفوا المتجهة الموجهة للمستقيم D معروفة بزوج الإحداثيات ديالها، وكنعرفوا بأن المستقيم D يمر من واحد النقطة معينة، الزوج ديال الإحداثيات ديالها معروف. إذا المطلوب هو تحديد معادلة ديكارتية ديال المستقيم D. إذا كنعرفوا بأن المستقيم D بصفة عامة المعادلة الديكارتية ديالو تكتب على شكل AX زائد BY زائد C تساوي صفر. وكنعرفوا بأن المتجهة الموجهة ديال المستقيم D وفصولها هو ناقص B وأرتبها هو A. إذن هنا هاد 3 هي ناقص B، دونك هادي هي ناقص B، وهاد 2 هي A. إذن غنعوضو A ب2، 2 هي X، هنا ناقص B هي 3، إذن B هي ناقص 3، دونك B هي ناقص 3، دونك ناقص 3 Y زائد C تساوي صفر. إذن A و B حددناهم، بقى لنا نحددو العدد الحقيقي C. إذن لتحديد العدد الحقيقي C غنستعملو النقطة A التي تنتمي إلى المستقيم D. لدينا النقطة A ذات الإحداثيات 3 5 تنتمي إلى المستقيم D. إذن زوج إحداثيتي النقطة A كيحققوا المعادلة الديكارتية ديال المستقيم D. إذن 2 في X أفصول A هو 3 ناقص 3 Y يعني أرتوب A هو 5 زائد C تساوي صفر، أي 2 في 3 6 ناقص 3 في 5 15 و 6 ناقص 15 هي ناقص 9، ناقص 9 زائد C تساوي صفر. إذن C تساوي ناقص 9 نجيبوها لها تولي 9. إذن C تساوي 9، ومنه معادلة ديكارتية للمستقيم D هي دونك 2 X ناقص 3 Y زائد C هي 9، دونك زائد 9 تساوي صفر. غناخدو دابا نقطة، مثلا ناخدو النقطة B وفصولها 1 وأرتبها ناقص 2، ونريد أن نتحقق من هل النقطة B تنتمي إلى المستقيم D. دونك شغنديرو إلا بغينا نتحققوا بأن النقطة B واش كتنتمي للمستقيم D؟ غنشدو الأفصول ديال B اللي هو 1 نعوضو هنا بX، نشدو الأرتوب ديال B اللي هو ناقص 2 ونعوضو هنايا، ونشوفو هاد التعبير واش يعطينا صفر. إلا عطانا صفر النقطة B تنتمي للمستقيم D. إلا كان يخالف هاد التعبير هذا خارجيا يخالف صفر، إذا النقطة B لا تنتمي إلى المستقيم D. إذا اش غنديرو لدينا؟ غنعوضو X بواحد و Y بناقص 2، 2 في 1 ناقص 3 في Y هي ناقص 2 زائد 9 تساوي
2 في 1 هي 2. 3 في ناقص 2 هي ناقص 6 مع ناقص تعطينا زائد 6 زائد 9 تساوي 9 زائد 6 15 زائد 2 17. إذا ما عطاتناش صفر، وبالتالي ب ذات الأفصول 1 والأرتوب ناقص 2 لا تنتمي إلى المستقيم د. غنشوف الآن نفس المستقيم د الموجه بالمتجهة U 3 2 ويمر من نقطة A 3 5. كيف يمكن لنا تحديد التمثيل البارامتري ديال هذا المستقيم؟ دونك بكل سهولة كنكتبوا التمثيل البارامتري على هذا الشكل. دونك هنا تنديروا X، هنا Y، تندير تساوي، هنا تساوي. هنا تنحط زوج إحداثيتي النقطة A اللي تيمر منها المستقيم T، يعني 3 5، تندير هنا 3، هنا تندير 5. ثم هنا تندير زائد أفصول المتجهة الموجهة للمستقيم D، يعني 3 مضروب في عدد حقيقي T. هنا الأرتوب ديال U 2 في العدد الحقيقي T، وتندير هنا T تنتمي إلى R. إذا هذا هو تمثيل بارامتري ديال المستقيم D الموجه بالمتجهة U 3 2 ويمر من نقطة A 3 5. الآن غناخدو 3 ديال النقاط، نعتبر نقاط A 3 2 و B 6 0 و C 9 ناقص 2، وغنشوفو الطريقة اللي غنستعملو اللي غتمكننا باش نعرفو واش النقاط A و B و C نقاط مستقيمية. دونك إلا كانت نقاط A و B و C نقاط مستقيمية فالمتجهتان A B و A C كيكونوا مستقيميتان. إذن لمعرفة هل النقاط A و B و C مستقيمية غادي نشوفوا المحددي للمتجهتين A B و A C. أول حاجة غادي نديرو غنعرفوا إحداثيات ديال المتجهة A B والمتجهة A C. دونك المتجهة A B أفصول المتجهة A B وأفصول B ناقص أفصول A، يعني 6 ناقص 3 هي 3. أرتوب متجهة A B وأرتوب B ناقص أرتوب A 0 ناقص 2، يعني ناقص 2. المتجهة A C إحداثيات ديالها أفصول C ناقص أفصول A 9 ناقص 3 هي 6. أرتوب C ناقص أرتوب A ناقص 2 ناقص 2 هي ناقص 4. إذن غنحسبوا المحددة ديال المتجهتين A B و A C. إلا عطاتنا الحساب ديال المحددة كيساوي 0، إذن المتجهتان A B و A C مستقيميتان. دونك هنا تنديرو أفصول أرتوب متجهة A B، وهنا تنديرو أفصول أرتوب متجهة A C. دونك عندنا هنا 3 ناقص 2 و A C 6 ناقص 4، غنديرو هنا 6 ناقص 4. دونك تنحسبو هاد المحددة على الطريقة التالية: هاد العدد في هاد العدد ناقص هاد العدد في هاد العدد. دونك 3 في ناقص 4 هي ناقص 12 ناقص 2 في 6 يعني زائد 2 في 6 هي 12 تساوي 0. إذن المتجهتان A B و A C مستقيميتان. ومنه النقط A و B و C مستقيمية.